طبعا الشتاء بقى بيحب الفرن يفضل شغال على طول. النهارده اعمل لكم بقى احلى عيش سكالانس، عيش طري مرحرح، تاكليه كده بالخبزه وشويه السبانخ ولا شويه العدس كده، انسى يا معلم. اي حد يعرف يعمله، بس لو انت بادئه جديد يبس العجينه شويه. ايه تعمل ايه؟ يبسها شويه، تيبس العجينه شويه. طب اشرحي لنا بالراحه ده. ايوه انا دلوقتي بعجنه، انا دلوقتي هو خمر اهوت وبقطعه، خلاص بقطعه بزيت، صليته بين عنب يا ولاه، اللهم صل على سيدنا محمد. كده انا خلصت، وهقلب بقى الالواح اللي فوق تحت واللي تحت فوق. يلا. اول حاجه بنبتدي بنجيب الدقيق ونحط عليها شويه ميه دافيين مع شويه خميره مع ملح ومعلقتين زيت بس كده يحلوا الموضوع. بس هي ديت سكالانس العيش الطر. طب يلا بقى عشان نقل يا احمد، وبقطعه بعيش بزيت زي ما انتم شايفين كده عشان ما يقشفش زي البت الكريمه صاحبتي. هعلي بقى خالص كده اهو. الاولاني زي ما انتم شايفين هو بيحتاج فرن حامي قوي، زي ما انتم شايفين كده الاولاني ما شاء الله رفع اهو. بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد. نرفعه بقى كده، حط شويه رده يا احمد، حط لي شويه رده سانسيت، رده كتير. رده بتتحط على البتاع؟ اه بنفرش الرده وبعدين نخبزه اهو. بسم الله بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا ده اول رغيف، المفروض ما نصورش من اول رغيف كده يا اولاد، عشان بيبقى ساعات رافع مش رافع، بس يلا بقى المهم السكالانس يوصل لكم يا اولاد. صليته بين صليته بين على النبي. انا حطاه على صفحتي بالتفصيل، اللي عاوزه بقى طريقه عجنه وخبزه وكل حاجه بالتفصيل على صفحتي، اسمها طنط منى الجندي. صليته بين على النبي يا اولاد، اللهم صل على سيدنا محمد. اهو كل سهولة كده اهو. امشي على ايدك ازاي ده يعني؟ بيخسر. اهم حاجة ايدك تبقى كده اهو الاول، وبعدين تفرد واحدة واحدة كده وتبقى زي المسطرة كده. اللهم صل على سيدنا محمد. وبعدين نعمله بقى على المطرحة كده اهو، بشويش خالص كده، ما ترزعيش وخلاص. في ناس تتنها ترق كده بالساعة وما يتفردش معاها، ليه؟ بتبطوا مكانه. انما اهو بص بقى الرميه، مش عارف اعمله طنط منى ده جميل. ممكن تعمليه يابس خالص على فكره وتبططيه. الناس اللي بتقول لك اشتري فرن جديد تقولي لهم ايه؟ ده الفرن ده تاريخي. ماله الفرن ده؟ ده من ايام البت اول ولاده ليا، ده انا كنت جايباه من كنت جايباه والله يا استاذ ابراهيم من نقطه بتاع بنتي، كنت لما 200 جنيه نقطه، كانوا بينقطوا ب 5 جنيه، كانوا بينقطوا ب 5 جنيه يا استاذ ابراهيم، ضحك عليا. كانوا بينقطوا ب 5 جنيه وكانت الدنيا ايه. لميت النقطه بقى وجبت الفرن ده، ما شاء الله شغاله زي الفل اهو. اما عاملاه بالطوب بس مسنده بالطوب. ده الفلكلور عشان يحسسكم بقى ان الايه الدنيا لسه بخير. يا احمد ده الانبوبه شكلها بتسع. الانبوبه هي هتفضى؟ لا ده ان شاء الله مش هتفضى، بس هي سقعتك مني، عملت فيها بطاطا في اللايف اللي فات يا ولاد. صليتوا بينا على النبي يا ولاد. تقروا بقى كده لإلى في قريش إلى فيهم رحله الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف. شامم ريحه العيش يا استاذ ابراهيم؟ اه. ده اسمه المرحة. ده العيش الطري. في المنوفيه بيقولوا عليه الطري، في الصعيد بيقولوا عليه المرحة. اهو وترص الفرن بتاعك كده اهوت، واخر سكالانس ده لازم يبقى دليل كويس. ايوه طبعا بيبقى دليله انه رافع وزي الفل. لو عاوز تقب قوي تتخنه شويه، بس انا ما بحبش التخين بصراحه، انا احب العيش يكون رقيق عشان ما تيجي تقمره. احنا بنحطه في الفريزر ساعات بالشهر وساعات بالشهرين، ما شاء الله شايف. يعني مثلا بحطه اول ما يهدى كده اقوم حاطاه في الفريزر على طول خبزه الشهر كله. تعملي ايه؟ بحط الرده اهو، بس الاول هطلع ده اهو هتتحرق. كان زمان بقى امي الله يرحمها
كانت تخلي لنا خبيز كده يا اولاد، شايفين؟ اللهم صل على النبي. كانت تخلي لنا خبيز، والواحده اللي تحط على فكره كان عايز يرفع شويه بس عشان بقى وقتكم. ايوه هو كان عايز يرفع شويه على فكره بس عشان وقتكم، عشان ما تطلعش كريمه في في التعليقات وتقول لك ايه عيشك مبرقع يا تنتيمون. انا عارف. انا عارفه انه مبرقع. كمان بتخش تعلق لك كمان؟ يا لهوي ده كريمه ده مش سايباني في حالي ابدا. آه.